معلم. هذا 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 ال boss هذا معلم. وشو بيعمل لك هذا شوف ال boss؟ شوف. نازله نازله. تعال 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 لك، تعال وقف هون، وقف هون، لا تقرب عليه. اعمل لك بعد. لا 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 لك، وقف وقف بجنبه. بدك تقول له بارزني. والله اني غلطان. مو اساس ما بتعرف، مو اساس ما بتعرف. هات السلاح. بارزني. والله بدك تقول له بارزني. ايه هيك طيارة مكسرة بيكون فيها هو. ايه شفتها، عرفتها عرفتها. عرفتها، طيارة مثل تبع Star Wars. ايه عرفتها، مكسرة بدهم. ايوه هاي هي، بس وين وما عم لاقي. يلا بينا، هو ليكل ال boss هون بالضبط. يا شباب انا ما ححكي طول الوقت يعني. وينه؟ ليكو عم يعمل. روح له روح له فزعك. dead dead خالص. والله انت معك ذهب. بالضبط، او هون هيك باين المنطقة هون بالضبط. في حدا كأنه في سيارة. Green sniper. Sniper عندك white، واحد one واحد one. One shot one shot one shot هذا. والله يا ضيعت السيارة. شلي. Nice عليك. خالصين كلهم؟ العمى اجوا لعندي من اخر الدنيا فعلا stream snipe كانه. هون هيك بالقرنة هاي. ما في حدا نازل. في حدا جوا. ليكو ليكو عندي ال boss. لا حول ولا قوة الا بالله. ليكو ليكو ليكو. معه AK كمان الاسفل فاضي. ما عم يعطي غير هدات. لك ما عم يعطي غير هدات. لعن شكله. ناس. اخذت ال AK. معه AK ومعه ال RPG. تمام. هذا ما بدي RPG، انا بفجر حالي يوم تيس. Nice، هاي السلاح هذا الرابع حلو. وين هذا هو؟ ايه شوف هدول البصات بيجوا متوزعين، بيجوا متوزعين على كل ال map، بتقرب عليه بتعمل له talk انه انت بتحاكيه، بيطلب منك اسئلة، يا اما تقتل حدا يا اما تكسر خشب حسب الشخصية. تمام، يا اما بيعطيك خشب وبتعطيه ذهب، عرفت شلون؟ هيك هو كل واحد حسب مهماته. ما بعرف، 100 بيعطيك 100 خشب، بياخذ منك 100 ذهب. او لا انت بتعطي، لا لا انت بتعطيه، انت بتعطيه ذهب وبيعطيك 100 خشب. هون شوف هذا بتقدر تشتري منه shotgun هذا. ايه shotgun dragon بس ب 1200. معك 1200؟ والله معي 1300 انا. بس ما يعني بدك تجربه اشتري. تعال معي سلاح. جربه ب game معي shield وهيك. طيب هو على فكرة بيعطيك هذا من قريب دمجه شي 160 تقريبا، من قريب كتير. شوف هذا السلاح نفسه اللي مع ال boss كان. بس بس شو هو الثاني legendary. واحد dead، knock knock. واحد راح كله. ليكو ليكو لقلقت والله لقلقت. يلا عادي عادي فلان. راح بدك تمسكني؟ Okay okay خلنا خلنا. شو ساعدة شوي. تعالوا تعالوا يا ليمو. يا خنزر خنزر علي. حمزة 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 روح لعنده. انا خنزر علي ما ادري شو وصل له. الله. طالع طالع. واحد بمسك 57. ايش بيض؟ اسطورة. انتبه الثاني. Don't let your kids watch it! يلا تمام ماشي. هو احنا نقدر احنا الثلاثة نشتري sniper؟ اه انا لسه يمكن ما معي حقه. إيه لا ما معي حقه. هو بكام؟ 1200 يمكن. انا معايا 191. معاك كام؟ معي 1060. يطلع هي يطلع 83. انا الثاني بلعب بهاتي. هي بتزداد بقى ازاي؟ عشان عايز افهم. انت بلعبك خلاص، كسر أنا أعطيك. حاجات. الله ما بتقدر تعطيني. ما قدمني. هذا انزين شو؟ وسع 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 الغنى ده. ب 1200. ب 1200 حقها. غالي كتير. شيء. تعال في بص جديد هون، تعال بدنا نشوف نشتري منه sniper. باص باص. دربت دربت دربت. لا هاي ال enemy الحجة شو اسمها؟ ليكسا. يا محمد ب 1225 كمان ال sniper، ليش كانت غالية؟ بال hunter هاي hunter. قديش معكم انتو؟ ما معي، انا معي 1100. الصلاة على النبي. هلا معك انت شلون بتجمع هذا؟ ما فهمت. ما بعرف. باللعب والتكسير ويعني باللعب بشكل عام. 1100. شلون بدي اعرف قديش معي ذهب؟ على الشمال، على الشمال مكتوب. هاي هون بليزي كمان في boss. تعرف لو كنت اكل ال sniper يا محمد كان حيصير. استنى نشوف، نشوف هذا شو ببيع. هذا بحدث لك سلاح. تعال. damage بلار collect سلاح. ما يا اخي شو البصات السخيفة هاي؟ تا ما بعرف شو ها. هون عند اول الجسر هون. ايه هي هي bounty bounty. حط ايه هعطيكم bounty يلا. وليه؟ هذا مين وينه؟ مين وين جبته؟ لك ليكو هذا واحد لازم نقتله بيعطينا مصاري بسرعة. طيب يلا تعال تعال. شوف هذا فتش هذا البيت. فتشوا البيوت انتو، فتشوا البيوت، انا عم دور برا. هذا عم يضرب علي. ايه ليكو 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 ليكو. لقيته. يلا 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 لقيته يلا. لقيته لقيته لقيته. شروع شروع يلا يلا يلا. ليكو ليكو عم يضرب عم يضرب. وينه وينه؟ ليكو ليكو شفته. هذا هو. وحش. هز هز هز. مو هو مو هو ها. واحد هون. قتل قتله قتله هو. ليكو هون هون. مين قتله؟ كلياتنا بناخذ يمكن. مين قتله؟ انا اللي حاطط، انا اللي حاطط ال bounty معناته انا اللي حاطط. ماشي مصاري. ماشي عليك. انا اخذت مصاري شلون بس انت يعني؟ وانا اخذت مصاري معناها كل عمل عمل جماعي معلم. ساعد اخاك المسلم. ساعد اخاك يرعاه غذاك.